السلام عليكم الدراري، رجعنا عاوتاني من بعد 6 شهور على اخر فيديو تحط في هذه القناة هذه مع طوموبيل جديدة اللي هي الشهيرة Citroën C-Elysée. بالنسبة ل Citroën C-Elysée بدات في المغرب، بدات كت commercialisa في سنة 2013 تقريبا، ودخلت عندنا بثلاثة ديال ال finitions، بثلاثة ديال المحركات مختلفه. المحرك الثالث ما بان حتى لل phase 2، ولكن في ال phase 1 كان عندنا غير جوج محركات، هو ال 1.6 HDI اللي معنا هذا النهار و ال 1.2 VTI اللي هو moteur essence. نبداو الهضرة على الطوموبيل اللي معنا هذا النهار هذا. السيارة كابعاد عندنا ما بين l'axe القدامي و l'axe اللوراني اللي هي ال wheelbase كاين تقريبا 2 متر 65 سنتيمتر، والطول الاجمالي ديال الطوموبيل كاين 4 متر و 42 سنتيمتر، تقريبا 4 متر و 43 سنتيمتر. هادشي طبعا غادي يعطينا مساحة لداخل بزاف، وفعلا السيارة متسعه بزاف من الداخل comparé les concurrents ديالها، خصوصا Fiat Tipo. Fiat Tipo من الداخل، خصوصا المساحات اللور ما فيهاش اتساع بزاف. نجرب انا نجلس اللور. انا طويل تقريبا متر و85، وصراحة الا سافرت اللور هنايا صراحة كاين l'espace بزاف. وعاد انا دابا راني معلق واحد التليفون في راسي كنصور به، كنزيد نطوال، وكاين l'espace بزاف صراحه. وحتى من الناحية ديال الرجل كاين l'espace بزاف. ومهم هذه من بين les points forts ديال Citroën C-Elysée Peugeot 301 comparé les concurrents ديالهم بحال Dacia Logan و Fiat Tipo. وحيت بدينا الهضرة على l'intérieur هو الاول، غادي نكملوا الهضرة على المساحات الاجمالية في الطوموبيل. ال coffre كبير، فيه 506 لتر. كمساحه الى جينا نهضروا بالليترات كيتعتبر هو صغر من ال coffre اللي في ال Tipo، ولكن انا كيبان لي هذا ال coffre هذا يقدر يهز حوايج بزاف، يقدر يهز les valises بزاف صراحه، اكثر من اللي في ال Tipo. ندوزو دابا نهضروا على 1.6 HDI اللي معنا اليوم. كيف ما هو معروف، ماشي معروف بزاف، كاين بزاف ديال les versions ديال 1.6 HDI، كاين بزاف ديال les versions ديال 1.6 HDI. وال 1.6 HDI اللي كان كيدخل عندنا للمغرب مع ال Citroën C-Elysée في phase 1 كان كيدخل عندنا DV4، ال code ديالو DV4. هو ماشي 1.6 بالضبط، هو فيه 1560 سنتيمتر مكعب، كيخرج 92 ديال الخيل و 230 نيوتن متر ديال ال couple. 92 ديال الخيل كتكون تقريبا خارجه complètement في 4000 دوره، و ديك 230 نيوتن متر ديال ال couple كتكون خارجه ابتداء من 1500 دوره، 1500، 1750. كيدخل عندنا couplé boîte vitesses cinquième، و généralement consommation ديالو تعتبر صراحة قليله بزاف، 4.8، 4.5 mixte. و على غير les 1.6 HDI اللي معروفين بزاف، هذا فيه غير 8 ديال les valves. هذا هو الاختلاف اللي كاين ما بين ال DV4 و ال DV6. ال DV4 فيه 8 ديال les valves، ال DV6 فيه 16 valves، واغلبيه ديال les versions اللي في ال DV6 كيكون فيهم ما بين 110 و 120 ديال الخيل، هذا فيه 92. هذا هو الاختلاف الاول. وخلاص نسيت ما قلتش ان الاختلاف الثاني هو ان ال DV6 كيكون فيه turbo à géométrie variable، هذا كيكون فيه turbo standard، ما فيه لا تعقيد لا حتى حاجه، تيربو مع ال intercooler ديالو وصافي، simple et efficace. حتى mécaniquement ساهل باش تخدم عليه، حتى الا الله يسر بقى فيه شي مشكل، مع العلم ان هذا الموتور هذا بزاف ديال الطوموبيلات، مع العلم ان هذا الموتور هذا fiable بزاف، fiable بزاف. وشنو اللي غادي يزيد يبين انه fiable؟ فاش نمشيو للطريق غيبان لكم ال kilométrage ديال هاد الطوموبيل هادي. l'état général ديالها صراحة مزيان en considération ال kilométrage، صراحة l'état général ديالها مزيان. دابا ندوزو نهضرو على l'intérieur، نكملو نهضرو على l'intérieur حيت راه déjà بدينا نهضرو على l'intérieur. L'intérieur ديال Citroën C-Elysée عنده واحد الطابع فرنسي بزاف. فين كيتجلى الطابع الفرنسي؟ هو انه كيزيد كيكرس اللغة ديال التصميم الخارجيه، ان ال design conservatif بزاف. ما كاينش فيه بزاف ديال les gimmicks، في نفس الوقت فيه داكشي اللي غادي تحتاج. الساروت ما بغاش يركب، لا انا اللي ما ديتوش نيشان بلاصتو. بالنسبة ل l'intérieur، صراحة ال layout ديالو زوين. هاد ال système multimédia اللي كيجي فيه عيان، فيه البلوتوث، ولكن كاين واحد ال version اخرى ديال ال multimédia كيكون هنايا. دابا نوريكم التصويره ديالو هنا، حتى هو ماشي شي مزيان صراحه. وكاين واحد système multimédia واحد اخر فيه écran، فيها ال Android Auto، Apple CarPlay، حتى هو براسو ماشي شي مزيان. ال tactile فيه ثقيل، ال OS فيه ال lag بزاف. المهم ماشي système multimédia مزيان. من الاحسن الناس اللي عندهم الطوموبيل هذه، انا في نظري ياخذوا شي système multimédia aftermarket ويتهناو. هذا بالنسبة لل multimédia. هضرنا على ال layout. صراحة les matériaux باش مخدومة الطوموبيل هما بلاستيك حرش، ولكن الملمس ديالهم هكا زعما ملمس رطب، ما كتحسش به حرش بزاف ولا بلاستيك ديال les voitures entrée de gamme فحال داسيا سبرينغ ولا par exemple سيتروان C1. بالعكس، بلاستيك مزيان، ماشي بحال اللي في تيبو phase 1. تيبو phase 1 البلاستيك اللي فيها من الداخل صراحة ناقص بزاف. هادي لا، هادي فيها بلاستيك مزيان، وحتى البلاستيك اللي كاين في الباب ما كاين زعما صراحة شي sacrification من ناحية ديال les matériaux. هنا في هاد l'accoudoir هادي ديال الباب فيها فحال التوب، الا كنتي صايد ما كتحسش راسك حاط يدك direct على البلاستيك. ولكن واحد الحاجة اللي ما مزياناش، اللي هي اللي غادي دوزنا الحوايج اللي ما مزيانينش، ما عجبونيش في الطوموبيل، والحوايج اللي عجبوني. نهبطو الجاج، نسمعو لها بيضاء. نسيت راسي. هذه هي الحاجة اللي غادي دوزنا الحوايج اللي ما كيعجبونيش في الطوموبيل. اول حاجه، ما فيهاش accoudoir هنايا، ما فهمتش علاش ما فيهاش accoudoir هنايا. بصح كاين les cup holders فين كتحط الكيسان، كاين ثلاثه، كاين جوج هنايا وواحد هنا. ثاني حاجة ما كتعجبنيش في الطوموبيل هو انه الطوموبيل بدات في 2013 فيها زاج électrique غير قدام، ها هو خدام، ما كاينش هنا، ما عرفتش علاش. وثالث حاجة هو انه الزجاج اللور كيهبط بال manivelle، انا غادي نوريها لكم، كيهبط بال manivelle وما كيهبطش حتى لتحت. انا غادي نوريكم حتى كيوصل. انا كتجيني صراحة شي حاجة useless انه الزجاج كاين ولكن ما كيهبطش حتى لتحت. الزجاج كاين، خصو يهبط حتى لتحت بحال القدام هكا، خصها دير سيتروين هكا. بحال اللي قلت لكم، l'état général ديال الطوموبيل صراحة مزيانه بزاف. وشوفوا ال kilométrage 294492، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. هادي من الحوايج زوينين في ال 1.6 HDI، ال version ديال 8 ديال les valves، حتى ال version ديال 16 valves fiable، غير هو شوية sensible ال qualité ديال الزيت. EGR كيتخنق دغيا، كيولي كيدير دخان كحل. هذا شوية دا forgiving، كيتسامح شويه. هضرنا دابا على l'intérieur ونهضروا على الحوايج اللي كيعجبوني فيها. من بين الحوايج اللي كيعجبوني فيها هو انه l'intérieur ما مقناطش، l'intérieur ما مقناطش. هنا كاين بلاستيك كحل، من تحت كاين هذا البلاستيك هذا، ولكن فيه واحد اللفة ديال ال métal، هو بلاستيك ولكن فيه داك l'effet ديال ال métal. هاد les poignées ديال الباب حتى هما فيهم داك l'effet ديال ال métal، حاجة زوينة. ثالث حاجه، levier ديال ال vitesse فيه واحد كيفاش غنقول لكم، غنحاول نلقى المصطلح المناسب. levier ديال ال vitesse ماشي رطب بزاف، المهم كتحس بال boîte en général ماشي مرخوفه، كتعطيك واحد ال feedback بين chaque vitesse دوزتي. les contrôles ديالك من ناحية ديال ال volant حتى les pédales حتى هما كيعطيوك واحد ال feedback زوين، على غير العادة بالنسبة للمصنعين الفرنسيين. اللي لاحظت فيهم هو انهم الطوموبيلات ديالهم من ناحية ديال la conduite في اغلبية ديال الحالات. كتحس براسك بعيد على les contrôles، انت سايق هنايا و les contrôles راهم اللور ولا راهم لهيه. هادي من الحوايج زوينين اللي فيها. والحاجة الاخرى هي اللي غادي نهضروا عليها دابا فاش غادي نتحركوا باش نسوقوا الطوموبيل، نجربوها في الطريق. بسم الله. قبل ما نتحركوا غادي نحاول نسمعكم الصوت ديال الموتور. صراحة الصوت ديال الموتور زوين، crispy، فيه واحد الصوت زوين. شوف دابا واش تسمعوه من هنايا، نحاول نشوف واش تسمعوه. صراحة الصوت ديال الموتور زوين، والله الا زوين، ماشي صوت ديال الديازل داك الصوت الحرش. غنسمعو لكم من برا. وبالحديث على الصوت ديال الطوموبيل، قولوا لي كي جاكم الصوت ديالها في les commentaires، وما تنساوش ال subscribe. خلاص راه حنا قربنا ل 500 commentaire، قربنا ل 500 subscriber، ان شاء الله 1000 subscriber ومليون، 2 مليون، علاش لا. بسم الله. تحركوا دابا، بدا كيطيح الظلام. نحاولوا ما امكن اننا نجربوا ال maximum possible. نمشيو نضربو شي دويره هنايا نيت نشوفو اذا قدينا نديرو شي accélération. صراحة التصوير POV ماشي ساهل، والله ما ساهل، صعيبة بزاف، خصوصا فاش كتكون كتصور بالتليفون صعيبة، كي كتزيد كتعنكش عليك المأمورية وصافي. ولكن عاوتاني فاش كيتعلق الأمر la passion ماشي مشكل، بالعكس فداها اليوم وغدا العام كامل. بسم الله، توكلنا على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. نبداو الهضرة دابا على l'expérience ديال la conduite ديال Citroën C-Elysée. صراحة قلت لكم فاش كنا كنهضروا على l'intérieur، ال boîte vitesses و les contrôles en général، français كتمشي لي وانا اصلا ما عنديش معاها. Les contrôles en général عندهم واحد كيعطيوك واحد ال feedback، كتحس براسك شنو كدير، خصوصا ال levier ديال ال vitesse ما رطبش بزاف، ماشي مرخي، بالعكس فيه واحد ال feedback زوين. العكس ديال البيجو 208 اللي كنت déjà صورت، صراحة l'expérience ديال la conduite ديالها ما عجبتنيش، ما استمتعتش بها. هذه لا، هذه ممتعة وفي نفس الوقت capable في les virages، واخا ما فيها لا barre stabilisation لا والو. بالنسبة la suspension عندنا قدام MacPherson struts مع ال coil springs، اللور بحال كاع الطوموبيلات اللي في هاد ال segment هذا عندنا. نسمعوا لهذا بعدا، سمحوا لنا الدراري، سمحوا لنا. بالنسبة la suspension اللور عندنا torsion bar مع coil spring بحال القدام، الفرق هو ان القدام indépendant والله ماشي indépendant. الموتور هادو صراحة ولا هما ال highlight ديال هاد الفيديو هذا، ما بقيتش انا ما عرفتش واش غادي ندير شي accélération هنا ولا لا، نحاول، ما عرفتش، ما عرفتش، نحاول وصافي. الناس كيشوفوني كنصور والتليفون معلق في راسي ما تيفهموا حتى حاجة، تيقولوا دابا هذا شنو تيدير من نيتو. حتى انا كنقولها مع راسي شي مرات، هو انا من نيتي، ولكن هي صراحة شوية شكل، شوية شكل، خصوصا ان التليفون ماشي كاميرا. نحاولوا نجربوا دابا شي accélération zéro ونشوفوا حتى ال reprise ديالها من انت غادي. نبداو بسم الله. صراحة الموطور الاستجابة ديالو زوينة، 60 دابا درنا والو، يلاه تحرك الموطور صراحة حي، واخا غير 8 ديال les valves كتحس بال couple، واخا ديك 92 ديال الخيل نادرا فين غتحس بها، حتى هو كيليفريها حتى ل 4000 دولار، نادرا فين غادي تحس بها، ولكن كتحس بالموطور ماشي فحال. Par exemple ال un 3000 Tjet، ال un 3000 Tjet كيبغيك تكسيري عليه مزيان. هذا غير شويه، ال mid-range فيه تبارك الله torque بزاف. زيد على ذلك انه ال calibration ديال Citroën Peugeot، ال calculateur ديالهم ديما كي prioriser consommation انها تكون قليله على ان الموتور يكون كي livrer ال puissance ديالو في ريجيم معطل، حيتاش تساكريفيسي حاجة الا بغيتي ان الموتور ديالك يكون économique، خاصك ما تخليهش livrer ال puissance ديالو في ريجيم طالع. بغيتيه انه يكون كيجري، خاصك تخليه انه ي livrer ال puissance حتى الريجيم معطل. حاولت زعما نلقى شي بلاصة فين نتيستي لكم stabilité ديال الطوموبيل في les virages، هاد البلاصة هادي ما لقيتش. المهم الدراري، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، نتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجة من هذا الفيديو هذا. بالنسبة صراحة لل Citroën C-Elysée بالمقارنة مع les concurrents ديالها، هذه شي حاجة نسيت ما قلتهاش. صراحة في l'entrée de gamme ماشي افضل قيمة مقابل سعر. بالنسبة لي انا في l'entrée de gamme ماشي افضل قيمة مقابل سعر. كاين بزاف ديال les options اللي تقدر تاخذهم مع Fiat Tipo entrée de gamme ما كاينينش فيها. كذلك نفس الشيء بالنسبة ل 301. ولكن فاش صراحة كتاخد définition طالعين، صراحة كتاخد des options زوينين، كتاخد des options زوينين بالنسبة للطوموبيل في هاد ال segment هذا. ايوا صراحة انا بالنسبة لي شي واحد عنده هاد ال budget هذا، soit في ال marché ديال الطوموبيل المستعملة ولا في جديد، خصوصا ان ال C-Elysée دابا مبقاتش عند les concessionnaires، من الاحسن الناس يشوفوا في جهة ال Fiat Tipo. هادشي بالنسبة لي انا، وما عرفتش واش كلشي غادي يتفق مع هاد الوجهة ديال النظر ديالي، ولكن انا هادشي هذا اللي كيبان لي، حيتاش انا قلت لكم قيمة مقابل سعر، Fiat Tipo عندها قيمة مقابل سعر حسن، خصوصا في les finitions les entrées de gamme. و هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. ما متاكدش واش الفيديو طلع كيف ما انا باغية. زيد على ذلك انني شحال هادي ما صورت في شي فيديو وما كندير لا سكريبت لا والو. ما عرفتش واش الفيديو غادي يكون قد التطلعات ديالي. ان شاء الله يكون قد التطلعات، وان شاء الله قريبا كاينين طوموبيلات زوينين. هاد ال chantier علاش داير هكا؟ قريبا ان شاء الله كاينين طوموبيلات زوينين. شوفوا ال performance ديال la chaîne كي غتكون. 6 شهور ما حطيت شي فيديو، ما نتوقعش منها شي حاجة صراحه. شوفوا عاوتاني ال algorithme شنو غادي يدير. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. شوفوا شي بلاصة فين نوقفوا باش ننهيو هذا الفيديو هذا. حلو، بلاصة واعرة، نديرو شي وقفه cinématique. واخا انا عارف الوقفة هادي ما وقفاش، ولكن نديرو وقفه cinématique. دراري لاعبين مع راسهم، حتى انا لاعب دابا.